انت شنو؟ والله. شغلها بالله. ها؟ والله شغل. شغل قران استاذ. اي، شغل القران، اي. خاف ما يرضون العالم. ها، دعاء الندوه، يلا. المهم. لا، انت شنو انت؟ والله يعني. انت حسينيه متجوله شنو؟ انا على باب والله بيع سمك. لا، شنو انت؟ دعاء الندوه. بس ان شاء الله بس الصبح. الشغلة الصبح غير ببيتك، شغله بالشارع وتفتر. لا، مو افتر، مو بس انا اطلع على باب الله اشغل الصبح. هاي واحد، هسه انا جاي اقدم يمك شكوى. قبل ما تقدم شغله الشكوى، العفو، اخواني اعزائي المسؤولين على الجوامع والحسينيات، انت ترى جاي ترتكب اثم. ها، العفو، يضحك على عمال الحسينية متجوله. وعلى جاي على مودك. جيد. والله انا اقدم على. لا، بس خلنا اوصل المعلومة للاخوان خدام الحسينيات والجوامع المساجد، رجاء اخواني ارجوكم، هذه مال تخلي الاذان full والدعاء full، ترى اكو محيط يمك ناس، مو صحيح. الاجر والثواب، الاجر والثواب. لا، انا ما احكي وياك، احكي ويا عامة الناس. والله يا استاذ حسين. هسه نسمع منك. اي والله استاذ حسين، والله انا على مود الرعايه. هاي رعاية الوجبة السادسة مشوها والخامسة كلها مشوها، هسه السابعة ما مشوها. ومشوع قلبنا. واحد يقول لي اعطيني مليون واسوي لك اياها، صارت بفلوس هسه هاي السابعة. لكن الناس رئيس الوزراء يمشيها العالم يعني. عرف هذا اللي قال لك مليون؟ اي والله قال لي مليون. انا اعطيك مليون وطلع لي. والله دعت الخوف بالله. انا اعطيك مليون. قصدي من الكلام يعني واحد ما عنده، اموره تعبان يا استاذ حسين، بالله العظيم. صحيح. زين، وانت بيك البركة. اعطيني اسمك. هيا. والله. اعطيني اسمك الثلاثي واسم امك. اي والله. اعطيني الولد واعطي رقم تليفونك. اي والله يا استاذ حسين والنعم، هسه شو اعطيك اليوم؟ بني قطان، اعطيك. وانت مشكور. والله ودعتك، كل شيء عندنا انواع السمك. المعزب الكريم. الله يحفظك. طيب والله جيت هناك اللي غاجي اسلم عليك. الله يحفظك، على راسك. زين. انطي رقم تليفونك. اي. واسمك الثلاثي واسم امك، خلينا نتابعها. حياك. حاضر والله. بس شو اعطيك اليوم؟ سبكات شيء. مشكور انت. وين حسين؟ الله يحفظك. لازم صوره، لازم تلقاك صوره. يلا. ها، صورة هناك يم السمك؟ هيا. تلقينا صورة. يلا. الاستاذ الطيب الذهب. الله يحفظك. يسلمك. الله يحفظك، يسلمك. المحترم يا عزيزي. ذهب. اتشرف بك. الله يوفقك. يا حبيبي، اتشرف بك يا حبيبي. مجاهد انت.